يا دير بالك صاحبي، كرياتين مش طبيعي، الكرياتين شوفان مش طبيعي، ادي هرمونات شبيك هرمونات، ادي تعملش cardio رد بالك راهو يحرق muscle، ادي شبيك. ادي البارح ترنيت 3 سوايع في الصالة، عملت 10 exercices ستر كاملين، درت عليهم الماكينات الكل. ادي اصبر شوية، شنو اللي بدن مش normal. والعديد والعديد من الخرافات اللي ما توفاش. الولاد، رانا في 2025، لازم نعملوا mise à jour. OK، old school مشى على روحه، c'est bon، نحترموهم، روني كولمان، ارنولد، ندي نحترم كي بابا هذاك فوق راسي. ولكن توا الدنيا تطورت، دخل ال science ودخلنا بالعلم ونحكيو بال logique، ثم برشا حكايات معناتها تبدلت. مصطلحات قبل كانت قواعد توا ولات غلطة. هذا كل زاد ب les preuves مش من العدم. donc لازمنا نخليو هالتخمام ال old school هذوما والخرافات ورانا ونحاولوا نقدموا. خرافة number 1 هو قد ما تترينا قد ما تزيد muscle. هذه بالنسبة لي أكثر خرافة تخليك ما تعملش progrès وتخليك توخر بالتوالي، خاطر توا studies اكدت وال expérience اكدت، وبالوقت فهمنا انه راهو ال muscle عنده limite تاع السيريات ما لازمكش تفوتهم في الجمعة، خاطر راك في الصالة قاعد تهدم في ال muscle نتاعك، قاعد تقطع في الانسجة العضلية نتاعك، وفي الدار قاعد تبني فيهم. donc انت كان باش تعمل 30 série في عوض 10، راك juste قاعد تدمر في اللحم نتاعك، تدمر في ال muscle نتاعك، الطريقة انه ما ينجمش حتى ي récupérer. donc عندك limite معين ما لازمكش تفوتو. لازمكش تخدم برشا، معناها volume كبيرة ياسر، تخدم volume معتدلة ولا volume low، تبدا low اما شنو؟ ب intensité واو، تخدم لل fail. علاش؟ خاطر ريتك الاربع séries، اربع répétition ات هذوكم اللي قبل ال fail، هذوكم هما اهم répétition ات، وهذاك ال facteur اهم facteur l'hypertrophie. donc لازمك توصل لل fail، مش انت تعمل 10 سيريات، كل série 12 répétitions، تلقاك تخدمك معناها حتى جهد ثماش جهد في السيريات نتاعك، ثماش intensité. لازمك تخدم ب intensité وبشويه سيريات، كونش انت مزرق. واللي باش يقول لي برا شوف جاي كاتلر وبرا مدري شنو كيفاش يترينيو، راهو ريت اللي زرق stéroïdes يشد حجره ويرماها يبني muscle. اللي زرق stéroïdes يبني اكثر من واحد ما يترناش. اللي زرق وما يترناش يبني اكثر من عبد طبيعي يترن. donc الجماعة المش naturels ما نجبدوهمش، خاطر ماناش مش نفس ال repère، ماناش نفس الشيء جمله. خرافة 4 في 12 هذه ولازمني نعمل برشا سيريات وبرشا répétition ات، نحى مخك جمله. الفايدة تعمل شوية سيريات ولكن ب qualité واو، تخدم ب intensité كبيره، تخدم لل fail، يزي في البرك. 8 10 سيريات في ال séance، تحب تعاودها مرتين ما يسالش، ما تحبش تعاودها مش مشكل. مش بالضرورة تخدم كل muscle مرتين في الجمعه، هو تنجم حاجة باهيه. المفيد ال séance نتاعك ما تكثرش برشا من السيريات، وحاول اخرج في الجمعة minimum 10 و maximum 20 25 série. ال muscle الكبير ما تفوتش، ولا ال muscle الصغار كيما ال biceps كيما l'avant-bras ما تفوتش في ال séance البركة 5 6 سيريات، يا توصل للفشل العضلي يا تقرب له. المفيد تخدم بشده، ب intensité قويه، تخدم وانت ماكش مرتاح. كان تحب ترتاح وما تحبش تتعب اقعد في الدار، ما تمشيش تترين زايد. donc لازم تخدم ب intensité كبيرة و nombre سيريات قلل ودلل، ديما مشي بال concept هذا. ثاني خرافه اللي هي cardio kill gains، ال cardio يحرق لك muscle ويردك ضعيف. الخرافة هذه تضر لك ال progrès نتاعك، معناها قداش تزيد كتلة عضلية عند الدخل. نعم، القلب نتاعك عنده دخل في كل شيء. علاش؟ خاطر انت كي تزيد كتلة عضلية وقلبك ماكش تاني فيه، ماكش تعمل في cardio، donc شو يتعب اكثر باش يوصل الدم لك ال muscle اللي زدتو انت. donc ملي كان قلبك يدق في 70 تلقاه يدق في 80 بعد ما زدت ياسر. donc راهو ال cardio لازم في الحالات الكل، مش معناها في ال cut تعمل cardio في ال bulk لا لا، ديما لازم تعمل cardio ديما. باهي، السؤال est-ce que ال cardio يحرق calories ولا؟ bien sûr، اي activité تحرق calories، اما راهو ما تضعفش كي تخدم cardio. علاش؟ برا كل خبز قدمك هكا، لقشه خبز صغيرة على الاخر باش تحرقها لازمك ساعة tapis. est-ce que باش يساعدك شيء؟ لا. donc راهو est-ce que باش تضعف ولا باش تزيد ميزان، راهو كله في الدار، كله بالماكله. ال but نتاع ال cardio مش انه تضعف، ال but تاع ال cardio انه تقوي ال health نتاعك، تقوي قلبك، donc تلقى performance خير، تعيش اطول. العمر بيد الله صحيح، اما تعيش اطول théoriquement. ثالث خرافة هو انك ما تنجم تكبر وتزيد muscle كان بالمكملات الغذائية وبال suppléments، مدري شنو، mass gainer، كرياتين، كذا كذا كذا. اني نتحدى اي بشر فيكم يوقف مع الشكل حتى شيء ويعيش على ال mass gainer والكرياتين وتحب عليه انت multivitamine، دبر راسك، اقعد عيش عليهم وريني résultat. هذا كان مازلت حي. راهو الفايدة في الماكلة، راك تنجم توصل لأقوى بدن possible naturel من غير حتى مكمل غذائي. راهو ثما راهم مكملات تكمل الغذاء. معناها تكمل الغذاء نتاعك اللي هو جاي من الماكله. Donc الاساس هو الماكله، ما تنجمش تبني سقف من غير عرص. Donc العرص هي الماكله، اهم حاجة هي الماكله. ما تنجمش تزيد، ما تنجمش تكبر، ما تنجمش تضعف، راهو الماكله. قل لك هذا fat burner وخذوا تتنقص 10 كيلو في الجمعه، لا، دي حديث فارغ. راهي الماكلة هي كل شيء. ما تنجم تزيد muscle، ما تنجم تقوي ال performance نتاعك، حتى في strength، حتى في ال cardio، كانك تعمل CrossFit، تعمل boxe، اللي هو راهي الماكلة كل شيء. المكملات تعاون اما ماهيش لازمه. كان عندك فلوس وتحب تجرب، جرب، مانيش نقول لك لا، اما راهو الفايدة الكل في الماكله. بالنسبة ليا كان عندك فلوس برا شري بهم ماكله خير. عندك فلوس تشري mass gainer ولا whey، برا شري بهم عظم، اشري بهم اللحم، اشري بهم اللحم غالي شويه، تنجم تشري بهم دجاج، حوت. ديما امشي للطريق اللي فيه الماكله، اللي فيه الماكلة نظيفه، الماكلة الصحيه، الماكلة ال réelle، مش حاجة معلبه، مش حاجة processed، معناها مش سكر. ديما شوف الماكلة الصحية الطبيعيه. صحيح صعيب توفر حكايات معينة كالكرياتين مثلا، احتياجاتك اليومية من الماكله. ممكن تنجم تاخذي، نجم يعاونك صحيح performance، يعاونك في ال masse نتاعك باش ينفخك شويه، بحكم يعمل water retention، rétention d'eau، يشد شوية الماء في ال muscle باش تحس روحك منفوخ اكثر، performance خير، ندري شنو، recovery صحيح. اما راهو مشكل فرق الواو، ماكش باش تاخذ scoop créatine باش تولي هيك، non. فايده في الماكله. كان ما تاكلش تاخذ كرياتين ماكش تعمل حتى شيء. حكاية هذوما boosters يعاونوا اما ما همش لازمين، صدقني ما همش لازمين. هو ثم برشا برشا خرافات اخرين تنحكيو عليهم فيديوهات اخرى، ما ثم ثلاثة essentials وبرسمي لازمك تحطهم في مخك. كان عندك صاحبك ولا اصحابك مش عاملين mise à jour، ابعث لهم فيديو فيقهم. ما تنساش تعمل طلع على الفيديوهات القديمه. Peace.